الناس اللي كتمشي وكتنشر اللطف ديالها، الناس اللي كيحطوا القلوب على الصور الشخصية ويديروا لايكات ويكتبوا مبروك على كل خبر سعيد وتعزية على كل خبر وفاة، وكيتمناو الشفاء لكل مريض. الناس اللي ديما كيصبحوا على الناس بالضحكه الزوينة ويسولوا المراة اللي كتخدم في الديور كي دايرين ولادك، لاباس عليهم، اش خبارهم، واش محتاجين شي حاجة، ويقولوا الراجل اللي كيجمع الزبل في الزنقة تسلم ايدك الله يعاونك، ويقدوا يعاونوه كاع الا عندهم الوقت. ولا شافوا بنت الكاريان كيقولوا شحال زوينة هاد البنت، هاد اللبسه ديال اليوم زوينة عندك. هاد الناس ماشي غير كيجاملوا، هادو كيتسماو جابري الخواطر، وربي غيحميهم دائما جزاء لكرم قلوبهم. وفي ذلك قال: من سار بين الناس جابرا للخواطر أدركه الله في جوف المخاطر. بغيت نقول لهاد الناس هادو ديال جابري الخواطر، سيروا الله يرحم لكم الوالدين.